نعم، هواي. لازم اشوف، احسهم هالكبر. ايه صح. لا، بس شايفه فيديو، بس مبين احجامهم شنو. واي، حسين. الابراج اكثر شيء الناس هابه فيه بهالفترة بشكل يخرع. الكل مهتم بالموضوع، الكل يبي يحس نفسه انه هو انا شنو، اي برج، اتوالم مع منو. فعشان كذي ابتداء من برج الثور راح نبلش مع كل برج. فبداية كل نقلة شهر، يعني مثلا 20، 21، 22 الشهر، نفس الحين كم الشهر؟ 25 الشهر مثلا، راح يصير ان كل برج راح يعيد مجموعة من الناس اللي اعرفهم نفس البرج، وراح يسولفون مع بعض كلهم، ونشوف هل في اختلاف بين كل شخص من مواليد هذا البرج ولا الموضوع يختلف. طرحت عليهم نفس الاسئلة، نشوف الحين الموضوع راح يفرق ولا نفس الاجابات، وانتم بالنهاية راح تحكمون، راح تكتبون بالكومنتات. خلينا نبلش. اماني الاحمد. Yes. Yo. Okay. منافش كناني. برجك؟ الثور. الثور. برج الثور. برج الثور. اي يوم؟ 27 ان شاء الله. 11/5. 14/5. 18/5. Okay. شنو احلى شيء بشخصيتك؟ اتوقع العناد. Not in a bad way, in a good way. Okay. وايد بارد. احب بشخصيتي ان انا workaholic، وايد احب الشغل. يقولون حنون يعني. واسوء شيء بشخصيتك؟ وايد تقليديين، نخاف نجرب اشياء جديدة، which is bad. الحين صار لا، قاعد اجرب اشياء جديدة. ممكن العصبية بعد، بس انا قاعد احاول be relaxed. ما احب اعصب، ما احب اتنرفز كذي يعني. يعني انت وايد بارد. وايد. يعني اعاند بكل شيء، حتى اعاند نفسي يعني. اعاقب نفسي ان عناد على نفسي ما راح اسوي شغله يعني. تلتزمين؟ ايه. العصبية وخفت في أسوأ الوقت. ايش رايك فيني وانا اعترف؟ اعتراف قوي. اكثر برج توافقين معاه؟ الحوت. اتوالم ويا الرجل الحوت اكثر من المرأة. الجدي اتوالم ويا البنية اكثر من الريال. الدلو احبهم كلهم. الثور ما اتوالم وياهم بسرعة، بس بالنهاية اتوالم وياهم. اكثر برج احبه سلطان. سرطان. ما ادري ليش يقول كل مرة كذي، ما ادري. لازم. برج الجوزة اتوقع. Okay. شباب وبنات؟ ايه، عندنا حسين واختي خدوجة. زوجتي ميزان والحمد لله يعني. اكثر برج ما تتوالمين وياه؟ برج الاسد. واكثر برج ما تتوالم وياه؟ الذكر الدلو. شلون صاير الثور بالحب؟ اناني، يبي يتملك ويعطي من كل قلبه. لما يحب يعطي من كل قلبه. ما ادري، بس اتوقع يحب من قلبه حيل. العاشق الصامت قال حسين. والله حبيب طال عمرك. اكثر شيء يزعجك؟ الازعاج، الصوت العالي. وانا مثلا داش ب relation مع شخص. ايه. والشخص هذا يكذب. ما تتحمل الكذب؟ ما اقدر. انت تكذب؟ انا؟ لا. كلش ما تكذب. ما احب. الا يعني كذبه بيضة. الغباء ما احبه ينرفزني. ان احد يفهمني غلط. اماني تشتغلين عشان الفلوس ولا عشان تحبين شغلك؟ Both. عشان استمتع، والفلوس طبعا على المعيشة، لا نقول ما مو عشان فلوس، بلى. اتمنى اني اشتغل حق الفلوس، بس لا، يعني اشتغل لان احب شغلي. تخشين فلوسك؟ ولا No way. ولا يختفون بسرعة؟ No way. انا يعني اسوء واحدة اخش فلوس او اجمع او قول لي اليوم الاسود، ما عندي كل الايام بيضة يعني عادي. الحين عندي 1000 دينار، بعد شوية ما عندي ولا فلوس، عادي جدا. لا يعني اي شيء بخاطري ما اقدر ما اجيبه، لازم اجيبه. من اول ما ينزل معاش لين اخر المعاش كثر يبقى من المعاش تقريبا؟ نصه. يعني خلينا نقول كم بالمية؟ يمكن 20. Thank you اماني. لاحظتي قلبي مثل امانات. طبيعي اللي قاعد يصير وراه؟ طبيعي اللي قاعد يصير. اوه تعال مايكل، شنو برجك؟ جدي Capricorn. شباب، متى عيد ميلادك بالضبط؟ 23/12، اطول ليلة بالسنة. ليش اطول ليلة بالسنة؟ انا 23/12. شكو اطول ليلة بالسنة؟ هي أطول. 24/12 اطول ليلة بالسنة نهاية الكريسماس. لا بالزمن. ايه؟ زمنيا. ايه؟ 23/12 اطول ليلة. وايد بط شبدي طلوا له مصور فيديو، ما بقى احد مقابله علشان يسولف معاهم عن الابراج، بس لانه طاف برج الحمل فماكو فايده انه برج امي. برج ماما طلال. ماما طلال حبيت. بس الشهر الجاي راح نسولف عن برج الجوزاء. حلو. قول bye لو سمحت. اختم. مع السلامة. نشوفكم بالهوية العربية. نشوفكم وين؟ Bye جيلا. نشوفكم متى؟ أمان الله. رمضان الكريم، حفظك الله يا الحبيب. اشوفكم في بلنتي. اول يوم كاس العالم. فيفي عبدو.